رودريج، ربحتوا ال game. خبرنا اكثر شو صار معكم. شفنا انه كنتوا مأخرين باول half، بثاني half رجعتوا اخذتوا ال lead وربحتوا ال game. مشيتنا كانت بطيئه منيح، بس بعتقد هيدي good start لنا. Hoops عم بيلعبوا كثير منيح، صاروا كانوا ربحانين ست games ورا بعض، so هيدي it's good start لنا. بعتقد ال chemistry حتكون احسن تبع الفريق ومع two bigs، بعتقد كمان كنا عايزين هيدا الشيء. فهلا hopefully نتحسن، وهلا عندنا بطوله دبي، so ان شاء الله بنربحها وبنرجع بكون كمان boost لنا. Good luck, thank you. Merci.